السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وتما كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الرائحة هذه، اميره العرب ومن لا يعرفها. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساوش كما العادة اشتركوا في القناة وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل شيء كنحطوه ان شاء الله. ونبداو على بركة الله في وجهها. اميره العرب يعني هي هاد الرائحة هذه اللي ما كاينش اللي ما كيعرفهاش. تشهرت مؤخرا وحبيت نشاركها معكم وندير لكم ليها unboxing. هاد الرائحة هذه اللي كلشي كيعرف انها كتبقى لواحد المدة طويلة في الجسم وكتمتاز بواحد الرائحة اللي غزاله غزاله بزاف وكتبقى بزاف. ودابا غادي ندير لها unboxing وغادي نوريها لكم كي دايرة من الداخل. نحلوها ان شاء الله. بسم الله. كما كتشوفوا هكا كتجي من الداخل، فيها واحد الديكور هنايا وفي الجناب هنا كما كتشوفوا الشكل ديال القرعة كتجي بحال هكا، فيها هاد الزواقه في الغلاقه هنا، وهنايا مكتوبة اميره العرب، وهنايا مكتوبة la princesse of Arabic. كما كتشوفوا عاد فيها واحد الريحة اللي زوينة زوينة بزاف. انا عجبتني la décoration ديالها وكيفاش كانت في البواطه وكيفاش كانت هنا. ترى une fois واحد اللي جبتها من الكارطون عرفتي واحد الريحة طلعات زوين. مسك الطهارة اللي هي كتخلي اللي هي واحد العطر اللي كيخلي فيك واحد الرائحة اللي زوينة بزاف وتبقى فيك ريحه النقا. هذا يمكن لك ديريه في الجسم ديالك كله وفي تحت الابطين، وكتخلطيه اما مع زيت جونسون ولا فاسلين والرائحه المفضلة ديالك، وكديريهم كتخلي فيك واحد الرائحة اللي زوينة بزاف. ما كيبقاش فيك داك الريحة ديال زعما هكا ريحه ديال العراق ولا هكا، كتحيد الريحة كتخلي فيك ريحه زوينة بزاف. وغنوريكم الداخل كيفاش كتكون. وشوفوا بالنسبة للمسك الطهارة الاصلي هو اللي كيكون خاسر من الداخل، ماشي اللي كيكون هكا خفيف، خاصو يكون خاسر هو الاصلي. كما تشوفوا نحل معكم كما تشوفوا دابا، كما تشوفوا هذه هي مسك الطهارة الاصلية اللي كتكون خاسرة من الداخل وفيها واحد الريحة اللي زوينة زوينة بزاف بزاف. وبالنسبة لهاد مسك الطهارة كنصح بها اي فتاة ولا امراة متزوجة ولا غير متزوجة، كنصح بها هاد مسك الطهارة هذه حيت كتخلي فيك واحد الرائحة اللي زوينة بزاف، ريحه النقا وكتبان عليك بنت نقية ولا هكا. كنصح بهاد مسك الطهارة هذه اللي هي. وهنا غادي يكون سالي هاد الفيديو ديال اليوم. نتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، وبقاو مع فيديو جاي ان شاء الله و unboxing جديد كما العادة، وبسلام عليكم.